تخيلوا معايا هاد السيد طيح البزطام ديالو وسط الشارع عامر بالناس. التجربة الاجتماعية اللي غادي يدير في هذا الفيديو غادي تخلينا نعاودو نفكروا في الامانة والضمير ديالنا. شوفوا معايا هاد خونا شافو ما هزوش ومشى بحال ما كاين والو. نشوفوا ردة فعل ديال باقي الناس واش غادي يهزوه ولا غادي يخليوه. هادو دازو فوق منه حتى الشوفه ما شافوش فيه، هذا هفط عليه كاع وما قربش ليه. البسطام كيغوت شي واحد يهزني، ومع ذلك حتى واحد ما قرب ليه ولا واحد هزو، لا فضول لا طمع لا والو في هاد الناس. والنتيجة الصراحة كتوريك بزاف على العقلية ديال هاد الشعب. بالعكس كتبان عندهم واحد الثقافة ديال اللي لقى شي حاجة يخليها في بلاصتها، مولاها غادي يرجع يقلب ويلقاها. وهاد العقلية خصنا بزاف باش نوصلوا ليها، ولكن هذه هي الحقيقة. خصنا نتعلموا ماشي غير من الصناعة ديال الصين، نتعلموا حتى الامانة والوعي والضمير عند هاد الناس. الصراحة كون داروا هاد التجربة عند العرب ماشي غير البسطام اللي غادي يديو، غادي يديو حتى السروال ديال مول البسطام.